السلام اخوات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندويو على الام هذه مسكينه اللي اختفى الابن ديالها في ظروف غامضة في الدار البيضاء. يلا وصلت للصحافة البارح تلاح الفيديو. انا كنت صيفطو سيمانه هذه باش لحتو في فيسبوك. جات عندي الدريه، واحد البنت جات عندي وصيفطات ليا message privé، قالت لي عافاك نشر لي هذا ال post هذا وقلبوا على الدري هذا مسكين راه مو بغات تسطا. سيمانه هذه باش لحتو، ولكن الله يجازيكم بخير حتى واحد ما تفاعل، يلا واحد اللي بارطاجا و ثلاثة ديال les j'aime، يلا واحد اللي بارطاجا و ثلاثة ديال les j'aime. ها هو لحتو. الدري سميتو وليد من الدار البيضاء، عنده 20 عام، اختفى صبيحة الجمعة 10 فبراير. يعني شوف شحال داز دابا، 14 يوم، 14 فبراير. الدري قال لك ما كيعاني من حتى اي مرض نفسي او جسدي، وكيتابع الدراسة ديالو في جامعه علوم الاقتصادية بالدار البيضاء. راه هو هذا. غادي نشوفوا la vidéo ديال الام ديالو، ولكن الله يجازيكم بخير ملي تدخلوا la page عندي، دخلوا راه غادي تلقاو هو الاول. غتدخلوا la page، ها هو غتلقاو هو الاول في à la une. دخلوا ليه وبارطاجيو، الله يجازيكم بخير. راه والله الا بغات حماقات، ما تسمعوا الفيديو تعرفوا كلشي. الله عافاك ولدي، عاوني. كوني هانيه يا مولتي، كوني هانيه، غادي ان شاء الله غادي يرجع للوليد. يا ربي يا ربي الحنين. نهار فاش خرجت انا الصباح، خرجت مشيت للخدمة، فيقتو خليتو غير وجد راسو. مشيت كي دخلت للخدمة لديك 9 صيفط لي audio في الواتساب، وصيتو على شي حاجة ما قراش، ما وصلتوش ال audio. صافي عيطت ليه ما جاوبش، قلت تقريبا مع 9 نيشان 9 صيفط ليه audio مع الصباح. فاش قلت راه ربما ما عندوش connexion او طافي التليفون على الكلية او هذا، غادي نجي للدار في العشية. فاش جيت للدار ما كنلقاش، ما لقيتوش. كنعيط في التليفون كنلقاه طافي، كنصوني كنلقاه طافي. تسنيت، جيت انا مع 4:30 للدار، تسنيت حتى ل6. يعني هنا دخلك شكوك؟ هنا بديت كنشك، لان عمره هو ما تعطل على برا، عنده نص نهار. فاش كيكون معطل كيقول لي ماما ما تقلعيش ليا انا غادي نتعطل، صافي انا غادي نجي. لان داك النهاريات ما التليفون ما شعلش، من تما وانا كنصوني 24 ساعة على 24 ساعة والو، ما عرفت عليه حتى شي حاجة والو. انت خايفة دابا على ولدي؟ انا خايفة على ولدي، انا بغيت نعتقو لا طرا لي شي حاجة، انا خايفة عليه لا يحصل ليه ما حصل لتامي بناني، لان انا ما عارفه عليه والو، ما عارفاش شنو طاري فيه. عاونوني نلقاه، عافاكم عاونوني. وعليكم السلام. الابن ديالك هو؟ انا الام ديال وليد. وليد عنده 19 سنة، كيقرا في الكلية، خرج ديك الجمعة اللي فاتت، يعني اليوم 14 يوم ما عرفت عليه حتى شي خبار، ما عرفتوش واش ميت ولا حي، الله اعلم. مشى ما عرفت عليه والو. الصباح فيقتو، مشيت انا للخدمة خليتو غيمشي للكليه، ملي رجعت في العشية ما لقيتوش، ما عرفت عليه والو. منين هكا دائما؟ واش عمرو طرا ليه هكا؟ لا، عمرو ما بات على برا الدار نهائيا. بخصوص شنو وقع ليه بالضبط؟ واش كان معكم مزيان عادي هكا؟ كان تيقرا عادي، ولد طبيعي درويش داخل سوق راسو، ما مبلي ما فيه بليه ما حتى شي حاجة والو. شنو الشكوك اللي عندك دابا يعني حاليا؟ ما عرفتش، ما عارفاش. كل مرة شنو عندي كنقول ربما مخطوف، ربما ما عرفتش ولدي، ما عرفتش. ما كانش عنده شي نزاع مع شي حد او؟ لا، ما عمره ما كيتخاصم مع شي واحد، هو بالعكس داخل سوق راسو، ما فيه لا مشاكل لا والو. كم سنة كانت عنده في الكلية؟ الثالثة، هذا العام الثالثة. يعني كان ياخذ الاجازة ديالو. عاودي لينا كيفاش تفاجئتي بهذا الغياب ديالو دابا المدة ديال 19 يوم؟ لاني ما مصدقاش، راه 15 يوم دابا ما مصدقاش بان وليد غادي يدير هكا، لان ما عمره ما بات على برا الدار نهائيا. هو من بعد الوفاة الاب ديالو مات بشهر ونص، ما عرفتش. تبدل؟ لا ما تبدلش، عادي طبيعي كيف ما هو دائما، ولكن راني ما عارفاش اشنو ندير، ما عرفتش. قلبتي عليه؟ قلبت، مشيت للسبيطارات، مشيت للكوميساريات، مشيت لاي بلاصة اللي قال لي شي بلاصة كنمشي ليها والو، ما عندي عليه حتى شي اخبار. شنو تقولي الا كان يشوف هذا الفيديو هذا، ولا كان يشوف شي واحد اللي عنده، ولا شي واحد اللي يكون معاه؟ كنقول ليه الا كان كيشوف هذا الفيديو، والد راني توحشتك بزاف، رجع راني بغيت نشوفك. ولا كان عند شي واحد يرحمني، ولا اللي شافو يتصل بيا، عافاكم اللي عنده شي اخبار على ولدي رحموني، راه قلبي كيتقطع على ولدي، بغيت نشوفه. وقفوا معايا عافاكم، عاونوني نلقى ولدي. علاش وانت كتقلبي دابا؟ راه 15 يوم دابا وانا كنقلب بالليل وبالنهار، كنضل في الكوميساريات، مشيت للسبيطارات كذا كلها قلبتها، ولا حس ولا خبر، ما بدون اي نتيجة، بدون اي نتيجة. حتى البوليس كنمشي لعندهم كيقولوا لي ما عندنا ما نديروا لك، راه دري كبير يمكن مقلق، ولكن لا، انا حاسه بانه ما مقلقش، لان انا ما بيني وبينه حتى شي نقاش، ما كان لا نزاع معاك انت، لا حتى مع شي واحد، كنعيش انا وياه بخير وعلى خير، ما خاصة حتى شي حاجة، موفر ليه كل شيء. كاينين الاخوة ديالو اخرين؟ لا ما عندوش، عندي غير هو. عندك غير هو اللي عندك. واش سمع شي حاجة؟ واش شنو؟ ما عرفتش ولدي، ما عرفتش، ما نقدرش نقول شي حاجة انا ما عارفاش. سولتي المحيط ديال الكلية، الاصدقاء ديالو؟ سولت، ما كاينش اللي عطاني شي خبر، سولت عائلته، قلبت، والو، ما عنديش شي خبر عليه. يعني ما بدون اي نتيجة. بدون نتيجة، بدون نتيجة. كنطلب منكم. ما كانش كيجي عنده شي صديق؟ لا ما عندوش اصدقاء داخل الكلية. اصدقاء داخل الكلية ما كانش؟ اصدقاء داخل الكلية ما عندوش صحاب، بالعكس هو دري tranquille، ماشي شي واحد اللي قبيح او شي واحد اللي عنده ديك العلاقات بزاف او لا، ما عندوش. يعني سولتي تما؟ ما سولت، ما كاينش اللي عطاني خبر، سولت كل شيء، كنقلب بالليل وبالنهار. كنتمنى من والدي الا كان كيشوف هذا الفيديو يرحمني، وكنتمنى بالله كان عند شي واحد يرحمني. شنو خرج لابس معاه؟ دا معاه ال PC ديالو؟ لا، خلى ال PC كيتشارجا، خرج لابس قبيه في ال gris، سروال كحل وسبرديله بيضاء وجاكيطه زرقاء، داير sac à dos احمر. ما كانش كيتعاطى لشي حاجة ديال نهائيا، ما مبلي، ما كيكمي، ما كيشرب، ما والو، هو من الكلية للدار ومن الدار للكليه. انت وليتي شاكه دابا لاله في هذا الاختفاء، ما عرفتيش شنو طاري ليه؟ ما عرفتش شنو طاري ليه، بغيت نعرف شنو طاري ليه، بغيت نعرف شنو طاري ليه، ما كاينش اللي عطاني الخبر. درتي شكاية للبوليس؟ درت شكاية للبوليس ومشيت للوكيل تا هو، كتبت شكاية للوكيل جلاله الملك، ولكن راه ما كاين حتى شي حاجة. اش من دائرة امنية مشيتي لها؟ درتي دائرة الرحمة، parc الرحمة، la PJ parc الرحمة. مشيتي لها؟ مشيت. كيفاش كان؟ وكيقولوا لي كبير، كيقولوا لي ما نقدروش حنا يعني كون راه مشى من دايتو راسو، ولا ما مشاش من دايتو راسو، عنده شي سبب اللي مخليه غابراد، لان ما خليت ما درت مواقع التواصل الاجتماعي كلها، يعني قلبت، الناس كيقلبوا، الحباب، الجيران، ولكن والو، بدون نتيجة، بدون جدوى. العائلة حتى شي حد ما عطاك شي اخبار عليه؟ والو والو. الاساتذة في الكلية، مشيتي لعند العامل الكلية؟ والو، مشيت للكليه، الدراري كيعرفوا داخل الكلية، على برا الكلية لا ما تيعرفوش. داخل الكلية يعني اش قالوا لك الدراري؟ ما قالوش كانه جا حضر هذيك قالوا لي حضر، ولكن باش كما عندهم علاقة على برا الكلية لا تعرفوا، يعني الكلية راه كبيرة، راك يعني عرفتي. قالوا لي دخل نهار الجمعة. وصافي، هادشي اللي قالوا لي. من بعد ما بقيت سمعت حتى شي حاجة، انا حتى العشية فاش رجعت للدار عاد. يعني هنا تيطرح سؤال، يعني كون كان زعما عنده شي حاجة ما غيمشيش كاع للكليه، ما غيمشيش. وما غاديش، على الاقل ما غاديش يخلي ال PC كيتشارجا ويقاد بلاصتو، كانه غادي غير خارج مسخر ورجع. ما عرفتش شنو نديرو، ما عرفتش شكون اللي غادي يساعدني. النداء ديالك وديري الرقم ديالك لاله، ممكن توجهي للمغاربة كاملين اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو هذا، والرقم ديالك بالاتصال بك. عافاكم، كنطلب منكم تعاونوني، عافاكم عاونوني نلقى ولدي، عافاكم راه عندكم الولاد، عافاكم وليد الا كنتي كتشوفني او كتسمع لي ارحمني يا ولدي، عافاكم ساعدوني. اللي شافو واللي يعرف عليه شي حاجة يتصل بيا على الرقم 06 67 81 96 10، 06 67 81 96 10. الله يجزيكم بخير، ديروا بلاصتكم بلاصة هاد السيدة هادي، الله يعطيكم الخير. راه les vidéos هادي نلوحوها. بارطاجيو la vidéo حتى هي، وبارطاجيو هاد la publication حتى هي. راه كنت لحتى قلت لكم سيمانه هادي ما كاينش اللي يتفاعل، يلا واحد اللي بارطاجا. الله يجازيكم بخير، بارطاجيو باش نعاون هاد السيدة هادي ان شاء الله باش نرجع ولدها. الله اعلم شنو وقع ليه، لانه 19 عام 20 عام كبير زعما ما عرفتش. المهم نشروا la vidéo ياك، ديروا j'aime، بارطاجيو la vidéo. حتى الموضوع الجاي ان شاء الله. تهلاو ليا فراسكم، نعاونكم.